قرار حذف لعبة ببجي موبايل بالعراق، قرار كاذب أو صحيح؟ مثل ما سمعت، قرار حذف لعبة ببجي موبايل بالعراق قرار كاذب وليس صحيح. ليش يا سجد؟ انت شنو تحكي من يمك؟ مو من يمي والله، مو من يمي. حذف لعبة ببجي اول شي هي احنا شفناها، يعني صارت لعبة او رياضة الكترونية، احنا شفنا هواي مسابقات او بطولات صارت بالعراق الببجي، هواي ما علينا بيها. واذا سوا يعني مثلا الناس الصفوا ملايين وصفوا ما ادري ايش قد، مثلا عبس، راجح، زخر، ما ادري هو شيخ روك، حازوقة، هذول بمن راح تعوضهم؟ بمن بلا زحمة يا السوداني؟ بمن تعوضهم؟ براتب الرعاية مثلا هو 100,000 تعوضهم بيه؟ فقرار كاذب ولا أحد يصدق، وهذا كله عمد المشاهدات والاشتراك ولايك ما ادري شنو. لين وصلنا نهاية الفيديو، وكان معكم سجود، يلا بيس.